اللهم صل على محمد سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خليل الله، الصلاة والسلام عليك يا صفي الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا مكي الله، الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله، الصلاة والسلام عليك يا مدني الله، الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله، الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله، الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله، الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله، الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله، الصلاة والسلام عليك يا حجة الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله، الصلاة والسلام عليك يا نور الله، الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر، الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة، الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة، الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني، الصلاة والسلام عليك يا نبي الحومي، الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي، الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي، الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي، الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي. اللهم صل على محمد سيد المرسلين، اللهم صل على محمد سيد النبيين، اللهم صل على محمد سيد المؤمنين، اللهم صل على محمد سيد المتقين، اللهم صل على محمد سيد الصالحين، اللهم صل على محمد سيد المصلحين، اللهم صل على محمد سيد الصادقين، اللهم صل على محمد سيد المصدقين، اللهم صل على محمد سيد الصابرين، اللهم صل على محمد سيد الشاهدين، اللهم صل على محمد سيد المشهودين، اللهم صل على محمد سيد المرابقين، اللهم صل على محمد سيد المنجين، اللهم صل على محمد سيد المفلحين، اللهم صل على محمد سيد المجيبين، اللهم صل على محمد سيد الزاهدين، اللهم صل على محمد سيد التائبين، اللهم صل على محمد سيد الخائفين، اللهم صل على محمد سيد العاطفين، اللهم صل على محمد سيد الباكين، اللهم صل على محمد سيد القائمين، اللهم صل على محمد سيد الراكعين، اللهم صل على محمد سيد الساجدين، اللهم صل على محمد سيد المصلين، اللهم صل على محمد سيد القارئين، اللهم صل على محمد سيد القاعدين، اللهم صل على محمد سيد الأزهدين، اللهم صل على محمد سيد الموقنين، اللهم صل على محمد سيد المناجين، اللهم صل على محمد سيد القانعين، اللهم صل على محمد سيد الحافظين، اللهم صل على محمد سيد الجائعين، اللهم صل على محمد سيد الحامدين، اللهم صل على محمد سيد المرشدين، اللهم صل على محمد سيد الناظرين، اللهم صل على محمد سيد المباركين،
اللهم اسقني على محمد سيد الموحدين اللهم اسقني على محمد سيد القائلين اللهم اسقني على محمد سيد المسطورين اللهم اسقني على محمد سيد الناصرين اللهم اسقني على محمد سيد الزافرين اللهم اسقني على محمد سيد المرزوقين اللهم اسقني على محمد سيد الراغبين اللهم اسقني على محمد سيد المشفقين اللهم اسقني على محمد سيد السائحين اللهم اسقني على محمد سيد التوابين اللهم اسقني على محمد سيد المالوفين اللهم اسقني على محمد سيد المنيبين اللهم اسقني على محمد سيد العابدين اللهم اسقني على محمد سيد المساكين اللهم اسقني على محمد سيد الموافقين اللهم اسقني على محمد سيد المرافقين اللهم اسقني على محمد سيد الفائزين اللهم اسقني على محمد سيد العاملين اللهم اسقني على محمد سيد العايزين اللهم اسقني على محمد سيد الناجين اللهم اسقني على محمد سيد الطاهرين اللهم اسقني على محمد سيد الزاهرين اللهم اسقني على محمد سيد التابعين اللهم اسقني على محمد سيد الفاضلين اللهم اسقني على محمد سيد الشاكرين اللهم اسقني على محمد سيد المتطهرين اللهم اسقني على محمد سيد المطيعين اللهم اسقني على محمد سيد المرحومين اللهم اسقني على محمد سيد المغفورين اللهم اسقني على محمد سيد الفاضلين اللهم اسقني على محمد سيد الطالبين اللهم اسقني على محمد سيد المطلوبين اللهم اسقني على محمد سيد المطهرين اللهم اسقني على محمد سيد القوامين اللهم اسقني على محمد سيد القوامين اللهم اسقني على محمد سيد المشتاقين اللهم اسقني على محمد سيد الأوابين اللهم اسقني على محمد سيد الواصلين اللهم اسقني على محمد سيد المحبين اللهم اسقني على محمد سيد المحبوبين اللهم اسقني على محمد سيد المورودين اللهم اسقني على محمد سيد المقبولين اللهم اسقني على محمد سيد المشتاقين اللهم اسقني على محمد سيد العاشقين اللهم اسقني على محمد سيد المعشوقين اللهم اسقني على محمد سيد العارفين اللهم اسقني على محمد سيد الواعظين اللهم اسقني على محمد سيد المذكورين اللهم اسقني على محمد سيد المنعمين اللهم اسقني على محمد سيد المعظمين اللهم اسقني على محمد سيد المبلغين اللهم اسقني على محمد سيد المنادين اللهم اسقني على محمد سيد المؤدبين اللهم اسقني على محمد سيد المفسرين اللهم اسقني على محمد سيد المعلمين اللهم اسقني على محمد سيد العاقلين اللهم اسقني على محمد سيد المتقابلين اللهم اسقني على محمد سيد المسبحين اللهم اسقني على محمد سيد المقدسين اللهم اسقني على محمد سيد الموتلين اللهم اسقني على محمد سيد المامولين اللهم اسقني على محمد سيد المحققين اللهم اسقني على محمد سيد المدققين اللهم اسقني على محمد سيد الداعين اللهم اسقني على محمد سيد الصائمين
اللهم اسقني على محمد سيد المحسنين اللهم اسقني على محمد سيد الزاكين اللهم اسقني على محمد سيد الكاملين اللهم اسقني على محمد سيد المسبوقين اللهم اسقني على محمد سيد المعصومين اللهم اسقني على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابقين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين
اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المسطورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد السافرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العايذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد المعطلين اللهم
اسقلني على محمد سيد المامولين اللهم اسقلني على محمد سيد المحققين اللهم اسقلني على محمد سيد المدققين اللهم اسقلني على محمد سيد الداعين اللهم اسقلني على محمد سيد الصائمين اللهم اسقلني على محمد سيد المحسنين اللهم اسقلني على محمد سيد الزاكين اللهم اسقلني على محمد سيد الكاملين اللهم اسقلني على محمد سيد المسبوقين اللهم اسقلني على محمد سيد المعصومين اللهم اسقلني على محمد سيد المحفوظين.